السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا لواحد البلاصة اللي تقدروا تدوزوا فيها النهار ديالكم نتوما وليداتكم، بلاصة زوينة تبارك الله ما شاء الله. بقاو معايا تشوفوا. انا دابا غدا في دار بوعزه، دابا هذا انا دايزه من هنا كاين كافور وداكشي، تقريبا هادشي راه معروف. وهاد البلاصة زوينة بزاف، يعني كيحماقوا عليها الدراري، يحماقوا عليها وزوينه بزاف الكبار والصغار صراحة. اللي بغى يلعب واللي ما لاعبش في الصغر يتبعنا، يجي معنا لهاد المكان هذا، راه تبارك الله غزال. دابا حنا وصلنا، هذا aqua park ديال الطماريس راه معروف، احنا وصلنا ليه دابا. نصيحة مني، اللي بغى يجي هكا في ال week-end ولا اللي بغى يجي، المهم يقطع قبل. راه شوفوا تبارك الله راه كاين زحام، اللي قطع قبل راه كيلحق وكيدخل، واللي ما مقطعش راه كيبقى يتسنى باش تقطعيه، راه زعما كاين زحام بزاف. ولكن داخل تبارك الله راه اتساع، داك الزحام اللي تيكون على برا ما تيبانش لك لداخل. تبارك الله كاينين جرادي، كاين بيسينات، الالعاب، كلشي تبارك الله زوين. قلت لكم انسان عنده 60 عام يقدر يلعب، داكشي زوين بزاف. نتوما كاينين بلايص هكا كتجلسي فيهم كترتاحي، وكاينين بحال هاد البلايص هكا مدرقين تبارك الله، الدنيا زوينة والجو زوين وكيستمتعوا الدراري. عرفتي الدراري ما سخاوش يخرجوا منه، بزز تخرجوا منه، تيقولوا لي صافي غادي نعاودوا المجيه، تنقول لهم ان شاء الله نعاودوها. تبارك الله داكشي زوين بزاف، يعني واخا تيقولوا الثمن طالع شوية ولكن يستاهل صراحة، فيه داكشي زوين تبارك الله. شوفي ال piscine دايرينو بحال الويدان، دايرين الماء غادي بحال الساقيات تبارك الله، داكشي زوين صراحة. والبيسينات كتار، ماشي كاين واحد ماشي كاين جوج، يعني البيسينات كتار، داكشي زوين تبارك الله. كاين اللي كيدخل الماكلة، لو بغيتي تدخلي الماكلة تقدري تدخليها واخا تيفتشوا في الباب وداكشي. والداخل اللي ما بغاش يدخل الماكلة راه كاينه الماكلة لداخل، كاين كلشي كاين لداخل تبارك الله زوين بزاف. هانتوما هنا كاين resto، اللي بغى ياكل شي حاجة كيتغدى هنا. وتبارك الله هادو جليسات هكا كيتكراو ترتاحي فيهم تبارك الله، داكشي زوين، يعني حنا عجبنا صراحة. وكاين هنايا هذا مسمينو شاطئ طماريس، هذا ال piscine هذا، يعني اللي ما تيقول ما كاينش فين نعوم ولا شي حاجة، كاين هذا ال piscine ها هو فيه دايرين فيه بحال المواج. وشوفي تبارك الله اللعاب، راه كاينين اللعاب ديال الكبار وكاينين اللعاب ديال الدراري الصغار، والبيسينات راه ما غارقينش باش ما تخافش حتى لا تزلق الولد لعب وداكشي، ما تخافيش عليه لا طاح في الماء، يعني دايرين بيسينات ما غارقين. هنايا هادو دوشات، اللي بغى يدوش ملي كتسالي كدوشي هنايا، اللي بغى يمشي مدوش كيقدر يدوش. هانتوما تبارك الله دايرين هاد الديكورات هكا هنايا تبارك الله، داكشي زوين صراحة عجبنا. وكتساري فيه تبارك الله كبير، كتساري كيما بغيتي صراحة، ما فيش زحام. هانتوما راه عامر، وشوفوا الدنيا كتبان بحال خاوية تبارك الله ما شاء الله، داكشي زوين. الالعاب ديال الكبار هما اللي الفوق، وهادشي الالعاب ديال الدراري الصغار، وتبارك الله داكشي زوين الصراحة. زعما زوين بالنسبة لهكا اللي بغى يدوز النهار ديالو، راه داكشي تبارك الله زوين. هانتوما شوفوا كيفاش كيبان. دابا راه صورت لكم هنا، دابا بداو الناس كيطلعوا، شوفوا بداو الناس مبقاوش يعوموا مبقاوش يلعبوا، حقاش دابا صافي سالاو، كيسالي مع تقريبا شي 6:30 ديال العشية. كيسالي. نتوما شوفوا الجو كي داير، فيه الشجر. هانتوما هاد البلايص هادو هكا كتكريهم وتضلي فيهم النهار كله، تا هما زوينين. هانتوما هي زوينة تبارك الله ما شاء الله. نتوما ما كتحسيش بالنهار كاع، الدراري كيستمتعوا كيلعبوا، حتى حنا كنستمتعوا الصراحة.